الثمن ديال الشقة كنعطيك هاد الفيلا هادي كتجينا مساحة ديال 240 mètres carrés في موقع استراتيجي، قريبه la plage وجميع المرافق الضروريه، quartier اللي calme، عندك جرده القدام وجرده اللور وعندك garage و finition غزاله في هاد الفيلا هادي. خليكم معايا نكتشفوا هاد الفيلا من الداخل وما تمشوش. حاجة نبداو بها هي الدخلة ديال الفيلا. كندخلوا كنلقاو هنا واحد الجريدة صغيره، كنلقاو على اليمين ديالنا كراج. بالنسبة لل rideau راه كيتحل وكيتسد. بالنسبة l'entrée principale ديال الفيلا ديالنا هي هادي. كندخلوا كنلقاو على اليسار صالون كبير ما شاء الله، كنلقاو هنايا séjour فين تقدروا ديروا شي كليسه، وكنلقاو la cuisine اللي كتجينا bien équipée، فيها des placards لتحت، فيها des placards الفوق وفيها الكاسكات. وعاد عندنا التيراس من اللور اللي عنده دخله من هنا ودخله من الجهة ديال الصالون. بالنسبة للتيراس كيجينا كبير فين تقدروا ديروا الباربيكيو، عندنا فيه واحد ال fontaine اللي كتعطي واحد décoration غزاله. بالنسبة ل espace nuit كيجينا بثلاثة ديال الغرف. اول حاجة نبداو بها هي suite parentale. بالنسبة لهاد الفيلا راه مازال ما كملاتش 100% في الاصلاح، مازال الصباغه، مازال بزاف د الحوايج، ولكن قريبه ان شاء الله. donc suite parentale ديالنا هو هذا، كيجينا كبير، كيجينا بالكون، كيجينا ب dressing. شوفوا معايا ما شاء الله شحال كبير، حتى هي كبيرة وفيها بلاكار. بالنسبة لل chambre الثالثة حتى هي كتجينا كبيرة وفيها بلاكار. هاد الفيلا كتجينا بثلاثة ديال les chambres، وهذا ال salle de bain ديال les chambres. هذا ما كان بالنسبة لهذا الفيديو هذا. بالنسبة لهاد الفيلا كتجينا بثمن جد مناسب في موقع استراتيجي، كتواجد في قنيطره، Alliance مهديه، قريبه la plage. الثمن ديالها 250 مليون قابل للتفاوض.